الزعبي، سيف ناصر الزعبي. بصرة الشام، 19/6/2012، تشييع شهيدين في بصرة الشام، سيف الزعبي وفتاة صغيرة من بيت الدوس، بصرة الشام. بس اول شيء. ايوه. على كتفك وينك خاصرته على اليمين شوي، يمينك يمينك وعلى كتفه. تكبير! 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 الله اكبر! عبشر! الله اكبر! عبشر! الله اكبر! تكبير! الله اكبر! تكبير! الله اكبر! الشهيد باذن الله سيف ناصر الزعبي. شوي شوي بس عن الكاميرا. ياسين ياسين، خذوا خذوا ياسين على جنبه، على اليسار شوي. من عند راسه كمان شوي. سوي لك اليوم والله بس.